ما نعلق على شو لابس، بتعرف انه بفضل هذا الزلمة انت موجود هلا معنا؟ بتعرف لو ما هالحركه اللي طلع عليكم انت ما حدا بيعرفك بالبرنامج كله ولا ما بتعرف؟ بس انت نسيت شغله موزة، هو ممنوع يحكي حتى يجي ولي امره البرغي. الظاهر قبل ما نبلش بدي اعمل لك سحر. والله؟ هاي ايدي، شوف شوف شو راح طلع لك من انفي، شوف. صار عندنا شريمونتين بال live. الله يا موزو، شو هاد؟ طلعته من انفي للشريمونه، شايفوا لهذا كله عامل فيها بعضل، فات بانفي وطلع. ليك ليك شلون ساكت هو، ليك حرام، لازم يجي ولي امره، جيبوا له ولي امره شباب. لو انا مكانك، لو انا مكانك يا نزوره ال cute، اقسم بالله ما احكي لك. سكرت ملفك بفيديو، بفيديو واحد. انت حطيت 70 فيديو، انا بفيديو واحد سكرت ملفك، سكرت ملفك انت وياه اثنين. انا مكانك ما احكيش والله، ما احكي اقسم بالله. برغي برغي، شوف منين بدي طلعوا لرفيقك، شوف. هدول شو عندهم؟ هدول عندهم شيء اقتحام ليلي شكله. كنا في الشغل حبيبي، كنا في الشغل، كنا في الشغل. من مطرح ثاني. شو هذا؟ هذا لابس درع هذا. من مطرح ثاني. عصام شلونك؟ الحمد لله، انت بخير؟ تمام الحمد لله. شوف في اقتحام اليوم شكله. مع هذا الطنطات هذو. اسمع يا احنا بنروح شغل، احنا شغيله. هسه انا طالع بعد شوي على الشغل، احنا بنجهز حالنا ونطلع على الشغل. انت شو قاعد بتسوي ولا انت وياه بتتمنيك انت وياه؟ مو على اساس نحن اللي بطلنا لك الشغل وقاعد صرت تبكي هذيك المرة على اساس من ورانا بطلت شغل، شو شايفك عم تكذب؟ عادي مش مشكلة. شو دقيقة يا محمد. بتعرف عملنا لك واسطة ورجعناك على الشغل اللي نحن كنا سبب بتقليعك منه. فشرت، انا مليت الشغل، انا مليت الشغل صحيح. شلموني انت شو هذا؟ لك شو برغي وشلموني عندكم اقتحام يعني؟ جماعة الريف بدها تبش عليكم حبيبي بالليل ولا اسمع شلون؟ اسمع، انا اليوم كان عندي شغل، كان عندي مهمة، كان عندي شغل انني حماية شخصية. انا شوف، انت بتحاول، انت تحاول تشوه سمعتي انني انا في الليدل اتشرف عادي، ولكن انا شغلي غير، انا شغلي حماية شخصيات وعندي معلومات. انا اليوم كان عندي شغل حماية شخصية. هلا عم تفهم خلص شغل. عم تحمي ال junkies. هيك هيك هلا هو قال بيحكي بال live انه على اساس كان عندي حماية شخصية. هلا الناس حتفكر انه الشخصية مين؟ جاستن بيبر ولا باراك اوباما؟ حماية شخصية شو حبيبي. نعم، ماسك واحد سارق كيلو بندورة من ليدل رايح يرجع على المخفر. عامل فيها عم يشتغلوا شخصية ولا ليك ليك لا لك شو عم فاتوا علينا، فاتوا علينا بهذا. اقسم بالله العظيم انت وياه انكم متمنين منوى بس تلبسوا تتصوروا فيه. ما يطلع لهم، ما يطلع لهم، ما يطلع لهم اصلا. ما بالتواليت هي. اقسم بالله ما بص عليها من الامازون ب 5 يورو. لكن المشكل شكلك يا نزوره، شكلك cute. هذا اللبس ما يعني ما يلبق لك انت، فهمت؟ اما هذاك، هذاك حاله خاصة، هذاك فات في اكتئاب، هذاك المزاي هذاك، شوف شكله، شوف شكله. انا دائما راعبط. هاي واحد صار شوف شكله وجهه ورمان. اقسم بالله. انا انت انا حتشالخني. هذا مش شغل، مش شغل، مو مثلك انت مطرود من الشغل يا برغي بعد ما سكرنا لك ملفك بفرانكفورت. انا رفعت عليك البلدية قضية انه واحد برغي ما خرجه مهمة يحمي فيها الشارع. طيب بدي اسال سؤال، انا وين حاطينه؟ بدي اسال سؤال ان شاء الله مفكر. دقيقة دقيقة برغي برغي. ايه شباب جوالي امره صار يحكي. برغي ان شاء الله نفكر اذا انت وياه فايتين علينا باللبس انه العتاد والجعبه وكذا انه ترعبنا. حبيبي انت اكثر شيء بتقدر تعمله انك توقف على باب. احنا اسيادك، احنا اسيادك، احنا اسيادك، كسار روسكم انتوا الاثنين. احنا اسيادك، اسيادك انت وياه. بوس ولا انت وياه بوس. اسيادك. ايدك ولك. ها انت وياه، شايف انت وياه، انت وياه. لو انا ماني جايب سيرتكم بفيديو او ب live واحد كنتوا هلق بالحضيض. لك انا فرمتكم فيديو. شايفين هذول مشردين القاعدة بتحمي انت وياه، كان هلق قاعدين انتم مثلي مثلهم قاعد مشرد. فصل شخصيتك عصام باخر فيديو ضربوا فيك، فصل الشخصية تبعتك. شخصيتي؟ نعم. انا شخص محبوب. هذا انا شخص محبوب، هو ما حسن يوصل لي انا هيك. سكرت ملفك. هذا لك حاجة لخص، ترى بلخص لك محتواك والله العظيم سكرت ملفك. والله بدقيقة. والله باخذ معي 2 يورو بطلع على البانهوف. وراح زيد اسكر. خذ 2 بس طلع فيني هيك. هاي الشغلة صور فيديو تيك توك. وين بتفوتها؟ هاي برغي برغي قوم اطلع فور فيك الشليموني. شوف شوف الرجال، شوف شو جاب لجاب؟ شو جاب لجاب؟ سكرنا ملفك حبيبي، وملفك راح اقسم بالله لنخليك مهزله ورب الكعبة. والله طالعين بعدهم هلا ما نطلع رقصه من عندك انت وياه. ارحب نينوس. طيب بدي اسالك سؤال، ليش منزل الباب انه على اساس انه انت الشب الهيبة الطويل اللي عم تنزل من تحته؟ طويل حبيبي، مالك طويل انت كم طويل؟ لك طويلة هبيله، هذا مفكر اذا بالطول راح يكون هيباته ومدري ايش. حبيبي طويلة هبيله. لا حبيبي بالطول وبالفعل اعجبك. طول بالفعل والله. طيب. بالطول وبالفعل بعجبك. هلا اعطيني البرغي، وين انت فاتح برغي بالحمام live ولا وين؟ شكله طردوه من البيت. حاطط هاي البردايه تبع الحمام ورا. فاتح وين ماني فاتح، عقبال ما افتح، عقبال ما افتح. موزو والله هلا راح احكي جد. اسمعني بدي اسال سؤال حبيبي عصام. عصام ما بعرف هلا البرغي هذا حسابي الاساسي. اسمع اسمع اسمع، قبل ما تقول عصام عم تعطي التحية. الله يسعدكم. قبل ما تقول عصام التحية وبعد تقول عصام، تفضل. تمام. راح احكي قصة. ايوه لما تحكي مع سيادك اضرب تحية. اسمع لك شليمون، اسمع خلينا نحكي هلا قصة. هذا صاحبك البرغي الك هذا الك يا جماعة. هذا مستواك، هذا مستواك. الحركات البايخه هذه، هذا مستواك. حجيان. ما خليني لك شغله. هلا البرغي طوله متر و50 وبنعرفه مضغوط، يعني مبين هيك مضغوط وفاه لحم وكراديش، بس انت من فوق عريض ومن تحت نحيف، يعني جاي شكلك مثل مثلث برمودا، يعني فخادك وحاشا الله انحف من هي الشليمونه، يعني فخادك قد ما شو ضغطك؟ موزو. لاني موزو موزو فخاده انحف من فخاد صاحبتي كان معها راسك مثل راس البابور، انت ناسي راسك مثل راس البابور. بابور؟ شو هذا؟ والله انت لا انت اطلع، انت بابور حديث هذا بابور. ما علي الحرام بفتح لهم قصتك، وين كنت مختفي هاي الشهرين؟ وين كنت مختفي؟ موزو ما سألت حالك وين كان مختفي البرغي؟ كان عم يبكي عند ال Job Center رجعوني. لا يا ريت يا شباب، هذا الكلام اللي راح يطلع من تمي بتمنى يتصور وينتشر عن البرغي، لانه هاي القصة حقيقية وصلتني. شباب هذا حسابي هسه الاساسي. انتهى يا شباب، ضيفوني عليه، تواصل معي. ايوه عاد انتم زنختك. ايوه يا شباب بس خليني احكي هذا الكلام لانه هذا الكلام مهم. بدي شلون تحلب ولا ما تروح تحلق معفنين، الاثنين معفنين، اثنين معفنين، ما تروح تحلب انت وياه. خلينا ناكل خرا يا زلمة. يا شباب ما سالتوا حالكم وين كان مختفي البرغي؟ 3 شهور مو مبين. ما قلتوا اشتقنا للبرغي، شو صاير مع البرغي؟ تعرفوا انه البرغي تواصل معي انا دكتور على الخاص، قال لي نزار بربك الكلام اللي حيطلع مني ما يوصل لحدا. قلت له خير دكتور ابشر، دكتور بيطري. قال لي هذا الدكتور برغي كان عندي من زيارة من شهر، يعاني من مرض الاكتئاب ومدري ايش. انا بالاول على بالي عم يمزح وعم يتمسخر موزو، على بالي عم بيمزح ويتمسخر، ما صدقت. قلت له طيب فرجيني البحث عندك بالكمبيوتر انه هو كان عندك، اعطيني اثبات. قال لي ابشر. مسك هيك وصور لي هويته، وهاي هويته مشان الناس تصدق. شوف يا اقسم جماعة بالله بايخ، والله العظيم بايخ، والله العظيم بايخ. يا الله ما ازبخك. حكوا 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 يا اخوان، والله العظيم بايخ اقسم بالله، والله العظيم بايخ. افتح تاريخه، والله نفتح تاريخك. والله العظيم بايخ. اقرا اقرا المواليد، اقرا المواليد. والله لا افتح تاريخك بس شوف تاريخك. شوفني طوله، انت شوفني طوله ايش قد. يا قلبي صمتي اللون املح رمادي. ناسيها؟ ناسيها ولا؟ يا أخي هذا صرنا ب 2024 نفس الفيديوهات تبعه. ها؟ ناسيها ولا؟ ولك شوف شوف خلاص. شو جاب لجاب، شو جاب لجاب. ناسيها؟ رقم 10 تاريخك، تعال تعال هات تاريخك، شايفه؟ هذا هو تاريخ يشرف. حبيبي. تعال، تاريخك موجود ترى، مخبيه، برد برجع بطلعه. تاريخك تاريخ يشرف الكبير والصغير. حبيبي جايب لي فيديوهات هدول بدايتي بالتصوير تبع التيك توك. حبيبي انا بجيب لك واقعك، بجيب لك واقعك هلا، واقعك بخزي لك، انا ماضي احسن من واقعك. ايه ولا موزو ناسيها؟ ناسيها؟ لما خشى العصا. ايوه ايوه ايوه. قبل ما تحكي، قبل ما تحكي تفكر ماضيك، تفكر ماضيك قبل ما تحكي وتستهزئ، تفكر ماضيك. شو جاب لجاب ولا؟ لا شوف شوف شو جاب لجاب، شايف؟ تفكر ماضيك. ايوه راحت الخمسه طارت. فرتكوك. 100 عصا، 100 عصا تفوت، 100 عصا تفوت فيني ولا برغي. والله فرتكوك. هذا الشيء فايت كثير. جاب لجاب ولا؟ جاب لجاب. هلا بالله عليك برغي وشلمونه، خبرونا لوين عندكم اقتحام هلا؟ اكيد اكيد شي واحد سارق كيلو بندوره ومتخبي بالبيت راح تبشوا عليه. شو احساسك انت وياه؟ شو احساسك؟ شو احساسك انت وياه؟ ها؟ شو احساسك بشرف ولا موزو؟ والله كفو منك اقسم بالله، والله فرمهم. تاريخك اسود، تاريخك انت وياه اسود يا ببور انت وياه. اقسم بالله العظيم فرمهم، سكتهم. هدول فيديوهات هذاك سكت، هذاك ترى شوف هذاك سكت سكت. هدول فيديوهات سكتشات، انا بجيب لك واقعك هلا، واقعك مسخره. برغي عدم مؤاخذه انت والشلموني، شو محتواكم شلموني؟ ماشي بالشارع، ماشي بالشارع ماسك لي 2 يورو عم تعطينا الجانكي. حبيبي مشان ربك عم صور فيديو تيك توك، بس طلع علي هيك. محتوانا انا طويل ضخم، محتوانا وضارب لي بنطلون شغل لواحد وزنه 100 كيلو، مشان شو يكون فضفاض انه على اساس. اسمع تعال شوف، تعال تحداك، اسمع وضارب لي اسمع شو اسمع يا بنوت، اسمع انت مقتحم على افغانستان. اسمع اتحداك، تعال عندي على فرانكفورت على البر.